السلام عليكم زينات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. طليت عليكم فيديو جديدة هكذا باش ما تقولوش هند راهي غايبة علينا. كنت تشوفوا ندير ال maximum باش نكون toujours حاضره معاكم. la vidéo تاع اليوم راح تكون متنوعة، راح يكون فيها روتين شباب، راح تكون فيها همسة شابه، au même temps راح نمد لكم واحد الماسك قنبلة تجربوه وتدعوا لي. اللي عندها مشكل في هذوك les traces اللي قعدوا لها مشميسه، اللي عندها les rides، اللي عندها n'importe مشكل في la peau ديالها، تجرب هذا الماسك باذن الله، تجربيه وتدعي لي. نبداو على بركة الله la vidéo ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بديتها معكم من الكوزينة directe، يعني بدينا نرتبوا في الخضرة. كي يجيبها لي نحب نحتفظ بها بهذا الشكل، surtout الا كان على بالي بلي ما حاش نطيبها في هذيك الفترة. الا كنت حنطيبها تمتم نخليها normal نستعملها، mais الا كانت راح تطول معايا نستحفظ بها soit في هذوك les sachets transparents ولا نديرها في papier cellophane تقعد على حالها. هذه كطريقه ولا كتدبيره للحفاظ على الخضرة ديالكم. وانا الخضرة البنات ما نغسلهاش، كاين بزاف اللي تقول لك نغسلها الخضرة ونخبيها. الخضرة الا فات توشاها الماء c'est bon راح تخسر لك تمتم، ما حاش تشد معاك. نخبيها كيما راهي، ما فيها ني تراب ني والو. par contre لو كان يكون فيها تراب نمسحها ماشي نغسلها. كي تكوني حطيبي بيها حتستعمليها bien sûr راح تغسليها، mais الا غسلتيها من قبل البنات وتوشاها الماء اعرفي بلي حتخسر لك وما حاش تضاين معاك. واللي عندها فكرة ولا تدبيره واحدة اخرى تحافظوا بها على الخضرة تقولنا عليها، نستفادوا كامل معاها. هنا الفلفل الحلو كيما راكم تشوفوا فيه البنات راح نخليه هكذا، ما نديروش papier cellophane parce que راح نستعملو. قلت لكم الحاجة اللي نستعملها تمتم، يعني c'est pas la peine نخسر عليها ال papier cellophane. واللي عندها طريقه واحدة اخرى سهلة ولا اقتصادية بلا ما نخسروا ال papier ديالنا هكذايا تخليها لنا في التعليقات، انا نستفاد منكم وانتم تاني تستفادوا مني. وشوفوا لي هذيك الطوماطيش المقلشه هذه البنات بلا vignette، تشريها من عند ال pharmacien، يعني ربي يكون في العون. هذا ما كان والله الخضرة راهي النار شعله فيها. البطاطا الصيف يعني généralement صح نديرو les frites نستعملوها بزاف، راهي 10,000 12,000. ربي يكون في عون الزوالي، ربي يكون في عون كل واحد، surtout دوكا يزيد يلحق العيد يزيدو يشعلوا فيها النار. اكو على بالكم في كل مناسبة حنا ناكلو بعضانا، اللي لقى l'occasion وقدر باش ياكل خو حنايا on profite le maximum، ما نخليو حتى occasion تروح لنا. ربي يهدينا ان شاء الله كامل. طوماطيش البنات يعني سمعت كتدبيره قالك حطيها على راسها بهذا الشكل باش تشد لك مده طويلة. انا ما نكذبش عليكم est-ce que فادتني ولا لا لا، parce que انا déjà طوماطيش ما طولش معايا. بما انه شفتوني ندير شطاطح بزاف، ندير تشكاتشك وكامل، يعني ما تضاينش معايا، ما طولش déjà حتى تخسر لي. mais بزاف اللي جربوها قال لك بهذا الشكل تضاين معاك اطول مده. الحشيش شوربة كيما شفتو نديرو فيه papier بهذا الشكل ونحطو في هاد la boîte اللي نحتفظ بها. mais كيما سيت البنات شريت هذيك la boîte لي spéciale ليه كيف كيف نديرو في ال papier cellophane كيف كيف في sachet. كل الطرق اللي استعملتها يتخسر معايا الحشيش شوربة ديالي. والعشا هاد النهار البنات كنت درت حاجة خفيفة ظريفة، كنت درت des tacos. هذا مكان généralement كي نقضي ولا surtout الا خرجت نحب ندير حاجة خفيفة، ما نقدرش نزيد نجي للدار، surtout الا كان جاب لي الخضرة والدجاج واللحم مع تغسلي الدجاج وتقطعي وتخبي déjà ça prend du temps. على هادي نحب ندير حاجة خفيفة. كان جاب لنا حمود بوعلام، درت انايا هادي صوص توميه اللي حبيتو نشاركها معكم، ما كاش مشكل، جات بزاف بنينه، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. والتاكوس البنات الخبز كنت وريته لكم المرة اللي فاتت، كنت شريته ما خدمتوش، ماشي غالي، هذا شريته 20,000، 26,000، هايل ما يتكسر ما يتفتت ورخيص. الداخل درت له poulet و frites، يعني دائما الداخل نتوما واش حبيتو ديروا la farce، كاين اللي يحبوا يديروا ال viande hachée، كل واحد واش يحب يدير. انا ما نكذبش عليكم ال viande hachée نحسو ثقيل بزاف، يزيد يطلق هذوك لي دام ديالو ما نقدرلوش. نحب التاكوس نحبو بال poulet beaucoup plus. هنا جيت نقطع معكم، راني شايده بيد ونخدم بيد، على هذه ما قدرتش نصور مليح. هكذا البنات مرة على مرة فرحوا روحتكم بحاجة تحبوها، حاجة خفيفة هكذا. ودوكا الصيف généralement نحبوا غير هادو الحوايج الخفاف. وراكم تشوفوا البنات من الفوقه انا ما عنديش panineuse، كيف نديرها في هذيك الشوايه ديالي ونسي نبريسيها. l'essentiel تمد لي هذاك الشكل الشباب وهذاك ال goût شباب، parce que كي تبريها سيا تمد goût شباب. زينة دوكا جيت نبارطاجي معكم واحد الماسك تاع الصيف، ينحي لك الدباغه، ينحي لك هذوك les traces تاع الشميسه، ينحي لك l'essentiel يرجعك هاك تولولي تشعلي، وينحي les rides تاني. يعني للامانة كانت مدتهولي عمتي. هذه عمتي je pense راهي دوكا في الخمسينات. كي تشوفوا la peau ديالها الله يبارك كيفاش دايرة البنات، les rides كامل ما عندهاش. حنا بالك صغار عليها، عندنا les rides اكثر منها، ما عندهاش كامل. mais تحية يعني من هذا المنبر نقول لك تحياتي عمتو ناديه. mais دير في les masques، دير هذا تاع البيض، تاع دير ال gommage تاع صفار البيض، دير تاع الخيار، دير تاع زروديه، ما كاش ماسك طبيعي ما درتوش. وعلى هذه ننصحكم البنات ب les masques الطبيعية تاع الخضرة تاع الفاكهه، l'essentiel حاجة اللي ما فيهاش produits chimiques، هذيك هي اللي حتنفعك vraiment. و même si لا ما نفعتكش ما تضركش. دوكا ن partager معاكم هاد الماسك. على بالي دوكا شميسه وكامل قعدنا هذيك les traces تاع شميسه وكامل، هذا يرجع لكم شعركم وجهكم يشعل. عندنا بياض بيضة سيداتي، زيدي له مغرف تاع la maïzena. كيما على بالنا déjà la maïzena وحدها تبيض، وزيدي له مغرف la poudre تاع الكارانطيطه، parce que je pense كنت شاركتو déjà une fois في الانستغرام كي قلت لهم كارانطيطه حسابات لهم كارانطيطه طايبه. لا لا، la poudre البنات. خلطيهم سيداتي بهذا الشكل حتى يخرجوا لك، حتى يخرجوا فيهم هذوك les bulles d'air. ريحي تخلطي يعني خلطيهم مليح. قلت لكم هذا الماسك يعني مجرب البنات، ماشي من نهار ولا من زوج ولا، هذا ماسك بزاف هايل. mais وشنو داومو، ماشي ديروا الحاجة نهار زوج وتقولوا ما خرجتش عليا، parce que الحاجة الطبيعية كامل تحب المداومة. يعني ديري une fois par semaine، deux fois par semaine. انا هذا je pense يعني قالت لي ديروا deux fois par semaine. يعني هذا كانت عندها 3 ans ملي مدتهولي. الصفار تاع البيض ديري له مغرفه سكر، مغرفه قهوة وشوية زيت زيتون، وديريه comme gommage، تڨومي la peau ديالك كامل. après ما تكملي وتغسلي تروحي تجيبي البياض اللي قعد لك، بياض البيض، وديري له هاد المكونات وديريه comme masque. يعني الصفار ديريه gommage وهذا ديريه comme masque. قلت لكم هذه عمتي الله يبارك ان شاء الله ما نضربهاش عين، عندها مناسبة تخرج لها حبه تقولي انتي سبتي. La peau ديالها ما شاء الله تقولي peau تاع وحده صغيرة، يعني وحده jeune fille. نكمل نخلط ونعاود نولي ليكم. خلطتو البنات دوكا شوفوا si تنحو كامل هادوك الحبيبات تاع la farine وكامل. après ديروه في وجهكم، تقدروا ما نديروه في اليدين البنات، يعني normal. انا ما bien sûr ما نقدرش نوريكم في وجهي، حنوريكم في يدي. ديروه بهذا الشكل، t'appliquer كامل على ال visage ديالك وتخليوه البنات. déjà كي تخليوه حتى ينشف كامل تحسي la peau ديالك راهي تنجبد، يعني ما تكثريش الهضرة كي ديريه وما تضحكيش باش ما يقعدوش هكذاك مطراسيين. قلت لكم تحسي la peau ديالك راهي تنجبد البنات. في هذاك الوقت كي تحسي ينشف كامل، كي تحسي بلي كامل خلاص c'est bon نشف لك، روحي غسلي la peau ديالك بالماء دافي. لا لا، غسلي دوكا بالماء البارد. كي ديري ال gommage تاع القهوة الاولاني هو اللي ديري ماء دافي، كي تكملي اغسلي بالماء البارد. على بالنا بلي الماء البارد مليح la peau ديالك. وديري سيروم ديالك ولا la crème hydratante اللي تستعمليها ولا ça dépend. يعني دوكا وجاي الصيف وعلى بالنا شميسه تهلك بزاف، مليح كي ديروا هادو les masques. هذه هي، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. واللي جرباتو تبعث لي sur انستغرام تقول لي واش رايها، ولا تخلي لي commentaire في اليوتيوب. قلت لكم البنات هذا تخليه ماشي تروحي تغسليه تمتم حتى c'est bon هو ينشف وحده. كي ينشف لك خلاص تحسي وجهك هكذا يابس وراه يجبد، يعني تحسي vraiment اللي عندها les rides تحسهم هكذا راهم ينفتحوا هذوك les rides. ان شاء الله تجربوه ويفيدكم. قال لك شوية الدويره وشوية العميره، هذه هي. نتهلا في روحتينا شوية ونعاود نولوا الكوزينة. هنا حبيت نسيي هذيك شلاضه البنات اللي راهي tendance، سلطة البطاطا المحمره. كنت غليت غير زوج حبات بطاطا parce que بزاف لي سيوها قال لك بزاف بنينه، قلت راهي ترند قلت نسييها. حكمت زوج حبات بطاطا غليتهم، هرسيهم ب n'importe حاجة عندك، spatule ولا كاس ولا، درت لها الملح وزيت زيتون. اللي حبت تزيد دير لها les épices يعني يقعدوا اختياريين، كاين يدير لها فلفل عكري، كاين يدير لها فلفل كحل، اعشاب عطريه، يعني هادو يقعدوا اختياريين. انا ما حبيتش نخلط فيها بزاف parce que على بالي حنايا ما نحبوش هادوك les goûts bizarres، يعني نحبوا حاجة simple. درت لها شوية زيت زيتون ودخلوها لل four البنات تحمر لكم من الفوق ومن التحت. le temps اللي راهي في ال four حركيها باش ما تحمرش غير من جهة وتقعد الحبات الاخرين هكذاك، يعني هي في ال four وانت راكي تحركي فيها باش تحمر على كامل les côtés. En même temps رحت نوجد les ingrédients الاخرين. رحت هنايا حكمت وحده باطا yaourt nature، زدت معاها مغرفه كبيرة تاع la mayonnaise. وعصره قارص، شوية ملح وشوية فلفل كحل. هادو هما اللي كنت درتهم. انا ما حبيتش قلت لكم ندير la moutarde ولا parce que ما نحبوش حنا كي حاجة كي تكون مخلطه بزاف ب les goûts. En même temps رحت قطعت الخضرة ديالي كيما راكو تشوفوا. كنت قطعت شنو هذاك يا ربي، الخيار des petits dés، قطعت طوماطيش تاني، قطعت البصل، قطعت رابيت الزروديه، شوية معدنوس ولا حشيشه كيما حبيتو نتوما، وواحد الفص هكذاك واحد تاع توم. ما تكثروش كثر من الفص parce que le goût ديالها راح يجيكم هكذا شوية حار. La sauce هذا وين راني نديرها في الملح، ما كنتش درت لها من قبل. ونجي هذه الخضرة كامل اللي كنت قطعتها، قلت لكم انا البنات ما درتش quantité كبيرة، على بالي بلي ما حاش ن consommer كامل هاد la quantité. خلطت فوقها هذيك la sauce اللي كنت خدمتها، والبطاطا en même temps البنات ديالكم هاي كانت طيب، كانت تحمرت انايا نحيتها. ما تضحكوش، راني نسيي le maximum نحي كامل اللي كانوا لاصقين في الطبسي، ما نحب نرمي حتى حاجة. هذه هي الاقتصاد ثم الاقتصاد. دخلت هذيك la sauce في الخضرة كامل ديالي باش تدي كامل les saveurs تاع هذيك la sauce. وجبت البطاطا ديالي اللي كنت حمرتها وقطعتها، سيقطعوها بموس ولا كيما انا هذه الكوبات كنت قطعتها بها وزدتها لها. خلطوهم كامل مع بعضهم باش كامل هاد الخضرة ديالكم ترفد هذيك les saveurs. هند est-ce que عجبتك ولا ما عجباتكش؟ est-ce que كيما راهم يهضروا عليها بزاف بنينه وتستاهل التجربة؟ انا ما نكذبش عليكم البنات، c'est la première et la dernière fois اللي نسيها، ما عجبتنيش. Peut-être mais انا نحب حاجة simple، ما نحبش عفسه اللي فيها بزاف كيما قالوا تي خربيشين. كليت منها يا ربي ثلاث مغارف اربعه، هذا ما كان. كملها ال monsieur، و même ال monsieur كي كلاها ما حسيتوش راهو ياكل فيها par amour. هذه هي، يعني سيتها mais ماشي كيما كانوا يهضروا عليها، ما عجبتنيش بزاف. هنا راني ندير البنات في المسكوتشو، والفتوني normalement هنا toujours كيما نلقاش واش نخمم، كي يخلصوا لي الافكار واش ندير، خدكم تروح تجري للمسكوتشو ديرها القهوة تاع الصباح ولا تاع العشيه. وراح نهضر لكم تاني في موضوع، دوكا نخليكم مكونات المسكوتشو في الشاشة هنايا يعني، ونهضروا في واحد الموضوع كيفاش تخلي المسيو يعاونك في شغل الدار بلا مشاكل، بلا ما يصرى العياط بيناتكم، كيفاش تخليه يتفهم انه هاد الاشغال اللي كديرهم يتعبوك ويحتاجوا مساعده. انا بالنسبة لي البنات من الاول، يعني من اول يوم زواج تكون المشاركه، المشاركة تكون في كل حاجه. N'importe حاجة انتي ما تقدري لهاش، صحتك ما تقدر لهاش، طاقتك ما تقدر لهاش، تاع راجل يخدمها الراجل. Par exemple دني البنك، هذه تحياتي لامي ربي يحفظها في الغيبيه، ماشي خدمة مرا دني البنك، خدمة راجل، parce que الراجل ربي سبحانه عطالو القوة اللي يقدر يدير هاد الحاجه. Par exemple زربيه ثقيلة بزاف اللي على بالك حتكلاطي لك ظهرك، خدمة راجل، نستنى راجل يرفدها. La coiffeuse باش تطبعيها خدمة راجل، الخزانة باش تطبعيها خدمة راجل. يعني من اول نهار انتي ماشي تروحي تطبعيها مرة وزوج وثلاثة وربعه وتروحي في ال cinquième تقولي له اروح عاوني، ما قدرت لهاش الله غالب اليوم. يقول لك كيفاش انتي دائما كنتي ديريها واليوم برك ما قدرتي لهاش؟ يعني في راسو يتبروغراما بلي هذه خدماتك. Mais par contre الا ولفتيه مع الاول بلي الخدمة اللي لازم يخدمها هو اللي يخدمها، تولي normal، حتى انت كي تسناي حتى يجي تجيه normal، على بالو بلي هذه حاجة ثقيلة ماشي خدماتك. هذه بالنسبة يعني الفئة من الناس اللي سقساوني هند كيفاش نخلي راجلي يعاونني بلا مشاكل. اللي تحب الدنيا طابله، تحب الدنيا خزانه، تحب الدنيا الحيط، انت حره يا سيدتي super woman. Parce que يجو des fois تعليقات مخي يحبس منهم. انا ندني الخزانة normal comme si زعما هي مراة راح يمدوا لها الوسام الشرف، يمدوا لها ميدالية ويقولوا لها انت هي المراة المثاليه. نهار يطرطق ظهرك والله ما يخزر فيك يا سيداتي، ما يقولش انت هي المراة البطلة اللي كنتي دني البنك وحدك، يقولك شكون قالك دنيه؟ لو كان خليتيه في بلاصتو كان لاباس به. يعني هذا كتوضيح فقط. وكنت حكيت لكم normalement قبل البنات الحكاية تاع المراة الشاطره vis المراة الجيحه، هذيك اللي راجل كان مزوج بزوج نساء وسابو ما قدر لهمش، قال لك لازم نطلق وحده ونخلي وحده. شكون اللي يخليها؟ شكون اللي يخليها؟ قال لك راح جاب لهم زوج كباش، مدهم لهم بين زوج، قال لهم في الليل ان شاء الله نجي ناكل. الشطره راح ذبحاتو قطعاتو سلخاتو طيباتو وجداتو. كي راح العشية الشطره قالت له روح تاكل، راني وجدت لك كل حاجة. هذيك المراة الله غالب اللي على بالها بلي الذبيح ماشي خدمتها، كي راح ليها قالت له انا ما نعرفش نذبح، الذبيح خدمتك. هيا قال لك واش نطلق؟ قال لك نطلق الشطره. قال لها الله غالب انت تقدري تسلكي راسك الحمد لله، تقدري بلا بيا، mais هذيك الله غالب قيسها قيس روحها، ما تقدرش بلا بيا، ما نقدرش نخليها مسكينه. اتفرت في الشطره اللي راح ذبحت وسلخت وطيبت. على هذه البنات toujours خدمي خدمتك، يعني هذا كمثل فقط، خدمي خدمتك. ولا حبيتي تخدمي خدمة تاع راجل انتيا وحبيتي تكوني المراة الواو اللي ب10 رجال، ماشي لازم الناس كامل يكونوا مرأة ب10 رجال، parce que ربي سبحانه خلق المرأة مرأة والرجل رجل، ما قال حتى واحد دير الوظيفة تاع الاخر. هكا هذا كتنبيه فقط. و généralement تلقاي المرأة اللي تخدم خدمة الراجل وتحب تبين باللي راهي شاطرة وكامل، لو كان تلقى وحدة يعاونها راجلها ولا تقول لك آه شفتي هذيك عندها زهر، en même temps تقولها انت جايحة وما تخدميش. حكمي خيط وهضري فيه، هذيك جايحه وما تخدمش ولا هذيك عندها زهر يعاونها راجلها ولا كيفاش؟ يعني والله البنات هذه ما عندها حتى علاقة بالزهر، هذه عندها علاقة بوش ولفتيه. يقول لك راجلك على ما ولفتيه، وليدك على ما ربيتيه. خدمتك خدميها وتقنيها ووقفي عليها ودويرتك نقيها وكامل، mais الخدمة تاع راجل ما تروحيش ترمي روحك فيها حتى يتكسر ظهرك، parce que سيداتي واحد قلت لكم ما حيمد لك وسام الشرف ويقول لك انت المراة المثاليه، يقول لك انت المراة اللي طرطقتي ظهرك، ما قلتلكش انا خدمي لي هذا باش يخسر عليك لو كان ما يصرالك، يقول لك انا ما قلتلكش خدمي لي هذه الخدمة. على هذه البنات toujours كي تخدموا خدمي بذكاء. كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبتكم ما تنسونيش بهداك ال j'aime وال commentaire، وحبيت نشكركم كامل على الدعم اللي راني نلقاه في les vidéos الاخرانيين. دوكا ما قعد لي نقول لكم تهلاو في روحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.